السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ اهلا وسهلا بيكم في فيديو جديد مع عبد الله. طبعا غيرنا اسم القناة لمع عبد الله بدل ما كانت كينج زبدو، وده علشان كان في ناس متلخبطة ومش عارفين احنا الاسم كينج زبدو جاي منين، وكان في تعليقات كتير على الموضوع، فحبينا ان احنا نغير الموضوع ويبقى اسم مناسب ومفهوم بالنسبة للجميع. النهاردة عندنا حلقة خل التفاح، وخل التفاح من الحاجات المهمة جدا اللي الناس استخدمتها وعرفتها من آلاف السنين، وكانوا دايما بيستخدموها في يعني حفظ الأكل وتطهير الجروح والحاجات دي كلها. فبس دي كانت أكتر الحاجات اللي كان بيستخدم فيها خل التفاح، خصوصا حفظ الأطعمة والاستخدامات الطبية. طبعا خل التفاح اتعمل عليه أبحاث كتير جدا. فكرة خل التفاح بقى اللي موجود في السوق اللي انت هتلاقيه رخيص مثلا او ريحته خل تفاح، ده مش خل تفاح خالص. خل التفاح لازم يبقى خل طبيعي 100%. يعني ايه خل طبيعي؟ يعني دايما بيبقى خل التفاح مش مصنع او محطوط مثلا خل ابيض وحطيت لك عليه ريحة خل. لا، احنا لازم خل التفاح يبقى فعلا خل تفاح طبيعي. لذلك خل التفاح الطبيعي with mother لازم تلاقي مكتوب على الازازة with mother او مع امهات التفاح او الخل، بسبب ان ده بيكون فعلا خل طبيعي مصنع ومخمر بطريقة طبيعية. فوائده بتكون صحية جدا جدا عن الخل المصنع العادي اللي هو محطوط له ريحة بس كأنه خل تفاح. طبعا ده حاجة وسعر، وده حاجة وسعر تاني خالص. فالنهاردة احنا قررنا نعمل خل التفاح من اجود انواع الخل اللي بتتعمل في العالم. انا بعد ما جربتها استغربت الطعم شوية، ولكن هو ستيل خل تفاح. شفت طرق تانية كتير وقريت عن حاجات تانية كتير بخصوص خل التفاح انه ازاي بيتعمل. انا مش هتكلم عن فوائده لان فوائده اكيد انتوا عارفينها. الحاجات المميزة في الطريقة اللي احنا هنستخدمه بيها هي اول مرة تتعمل بشكل مختلف ده، وقعدت كتير عشان اجرب فيها. تاني حاجة ان في وصفة تانية لخل التفاح لو انت عايز طعمه 100% ان هو يبقى خل قوي قوي. ده طريقة تانية خالص هبتدي اكتبها في كومنت تاني او في الديسكريبشن بوكس. اي معلومات او تعليقات او حاجات حابين تعرفوها او حلقات حابين تشاركوا فيها يا ريت تشاركوني، وميرسي جدا لوقتكم. يلا بينا. طبعا هنحط التفاح، هنعمل الخميرة بتاعت التفاح. اوكي، هنجيب هنحطه كده. هناخد عصير التفاح اللي احنا عملناه نبتدي نصفيه. ودي علشان نحضر الخميرة بتاعت الخل. هنعمل حاجة مجنونة، بالونة هنجيبها في ازازة صغننة زي دي ونعملها كده. اوكي، هي كده تمام بالشكل ده. هنلاحظ بعد كده لما البالونة تتنفخ من فوق يبقى عملية التخمير تمت، ويبقى الخميرة دي شغالة كويس جدا. وهنرجع تاني عشان هنشوف هنستخدمها ازاي. خل التفاح والبلالين والمكنة دي من وانا بيبي صغير، انا حوالي 30 سنة شغالة، فهعمل لكم ريفيو عنها واقول لكم شوية ديتيلز عنها. هنحتاج تفاح عشان هنقطعه، وخلاط نعصر فيه التفاح، خلاط عادي او جوسر زي ده، وازايز فاضية، وطبعا الخميرة اللي احنا عملناها من التفاح قبل كده، وبالونة. طبعا احنا بعد ما عملنا عصرنا التفاح وحطيناه في الازازه الصغننه دي زي بتاعت اي دواء او اي ازازه، وحطينا البالونه. طبعا احنا شايفين تاثير الخميره كان عامل ازاي. نفخ البالونه، بنجيب دبوس ونخرمه ونسيبها قاعده مثلا يومين، فالخميره بتكون جاهزه جدا جدا على اننا نستخدمها للخل. ورجعنا لكم تاني. دلوقتي معانا الجوز العصير اللي احنا عصرناه، ومعانا ازازه فاضيه طبعا عشان نحط فيها العصير ده. هنفضي منه جزء. انا جايب لكم ازازه شفافه عشان تشوفوا الوضع شكله عامل ازاي. بسم الله. دي كمان دي ازازتين، انا مرضتش احط. طبعا احنا هننقلهم في حاجه تانية خالص بعد ما يخمروا طبعا.
هيجي معانا دلوقتي ان احنا نستخدم الخميرة اللي احنا عملناها. هنفك طبعا البالونة، ممكن بالراحة عشان ممكن تكون فيها مية، وده احتمال كبير يعني، احتمال وارد بالظبط. بعد ما فكينا الخميرة هنرجعها شوية كده وهنحط منها جزء هنا بحيث ان هي تقدر تعمل عملية التخمير ده بسرعة. ده جزء حطيناه هنا، عايزة كمان سنة. دي هتساعد البكتيريا بتاعت الخميرة ان هي تخمر التفاح بسرعة. طبعا احنا عارفين ان خل التفاح اول حاجة بيمر بعملية ان هو يبقى خميرة، اللي هو بيبقى خمرة، بيبقى فيه كحول، وبعد شوية الخميرة دي بتهدى خالص وتبتدي تطور من نفسها وتعمل خميرة مختلفة تحوله لخل. فاحنا في اول مرحلة هنبتدي عملية التخمير علشان نوصل لمرحلة الخل. هنغطي الاتنين دول. احنا طبعا حطينا الخميرة بتاعتنا اوريدي خلاص هتتحرك. ممكن نعملها بسيط كده بحيث ان هي تتحرك، وهنقفل البالونة بتاعتنا بالشكل ده. دي طريقة جديدة هتعجبكم قوي وسهلة بدل الازايز بتاعة التخمير. طبعا هتتنفخ ونخرمها بالدبوس، وبعد كده هقول لكم هنعمل ايه. طبعا ما لبسناهم البلالين الفظيعه الجميله الشيك قوي دي، شكلهم رهيب جدا جدا، بيحسسوني كده بالايام بتاعه الطفوله والهبل. هنبتدي نسيبهم في مكان بعيد عن الشمس لفتره معينه لحد ما البلالين دي تتنفخ، واجي اقول لكم هنعمل ايه تاني. يلا بينا. اهلا وسهلا بيكم، رجعنا لكم تاني النهارده. طبعا بعد ما عدى 3 ايام في البالونات، المفروض ان البالونه زي ما عملنا في الخميره اتنفخت. اول ما تبتدي تتنفخ معانا على طول بعديها بيوم على طول او بالليل هتلاقيها اتنفخت البالونه. بنخرمها اكتر من خرم ونسيبها، فهتلاقوا البالونه بعد 3 ايام طبعا الخميره اتاكلت والبالونه هتبتدي تفضى بالشكل ده بعد ما كانت منفوخه كده. يبقى احنا في اول مرحله ان تكون عندنا الخل جاهز للمرحله التانية على طول. انا طبعا فتحت واحده وسبت واحده مقفوله علشان نفتحها مع بعض. بعد طبعا ما عملنا العمليه بتاعه الخل، عندنا الازازتين فاضيين اهم، سوري ازازتين الخل. انا شلت بالونه، والبالونه التانية زي ما احنا اتفقنا هنشيلها علشان نبتدي للمرحلة التانية. لازم يكون عندنا جار زي ده وش واسع من فوق، لان الخل او خل التفاح بيحتاج ان في مساحة كبيرة تتعرض للهواء بطريقة غير مباشرة. هنحتاج مصفى صغيرة او حسب الرغبة يعني، سواء هنحتاج نصفي او لا، ومناديل نظيفة بالشكل ده. خل التفاح الكيمياء بتاعته بتتم ازاي بالظبط؟ فهو اول حاجه بتحول لمجموعه من الكحوليات ومن البكتيريا، والمرحله الثانيه المفروض يتحول فيها الخل. فاحنا عشان نحول الخل محتاجين خل اورجانيك ومش متبستر قبل كده، نستخدم البكتيريا بتاعته او الخميره بتاعته زي خل ايدن او براغ، والاتنين دول من الخلات المشهورين جدا عالميا. فانا بستخدم ايدن، ممكن استخدم براغ عادي جدا. فطبعا الازازه من الخل دي غاليه جدا في السوق، فاحنا بنعمل الخل ده بنفس الخميره بتاعت خل ايدن او براغ. وهنبتدي دلوقتي مع بعض. هنفضي الخل بالراحه بحيث ان التفل الكتير ده ما ينزلش، فهضطر ان احنا نصفي جزء. دلوقتي هنبتدي نستخدم خميرة خل ايدن او براغ. دي انواع الخل، او في خل كمان مصري اسمه حكيم على ما اعتقد، برضو من الخلات الهايلة جدا. انا ما استخدمتوش شخصيا، انا بستخدم الاتنين دول. فهنفتح وهنستخدم الخل بتاع ايدن. مش طبيعي يا جماعة، مش طبيعي. فهنفضي معلقتين من الخل ومعلقة كمان،
كده احنا هنستخدم البكتيريا بتاعة خل ايدن وبراج في صناعة الخل بتاعنا. طبعا هيكون هايل جدا. مش راضي يقفل، معرفش راضي يقفل ليه. هنحط منديل يكون نضيف جدا بالشكل ده، وتاني بالشكل ده. هنجيب استك هنقفل عليه وهنشيله في مكان، وهناخد المدة ممكن توصل من اسبوعين ل3 ل4 على حسب ما انا هقول لكم ممكن توصل ازاي، لان بتكون حاجة اسمها هنا اسمها المازرز او البكتيريا بتاعت الخل على وش الخل هنا، وهفرجكم عليها بعد ما نرجع تاني لما يكون فعلا اكتملت عمليتها. اهلا بيكم، رجعنا لكم تاني. ودلوقتي عندنا خل التفاح. انا طبعا فتحت عليه قبل كده عشان اجرب واشوف احنا وصلنا لفين، وهو ده منظره. هعمل لكم كلوز شوت اكيد على المنظر من بره ومن جوه عشان تقدروا تقيموا معايا التجربه. انا هجرب لاول مره معاكم، انا فتحت عشان اطمن كل شويه. فهنشيل المنديل. اوكي، واو، لا بصوا فظيع يعني، ريحته خل 100%. انا هجيب لكم كلوز شوت واشوف، انا هحاول ادوق عشان اجرب. بصوا هو مختلف يعني، الطعم مش قوي قوي زي الخل اللي احنا بنشتريه من بره، مش قوي جامد جدا، لكن هو ستيل خل تفاح. انا حاسس فيه طعم التفاح قوي وطعمه مختلف، مش لاذع قوي ولا في نفس الوقت عادي. تحس ان هو طعمه فيه اكتر تفاح وفيه نسبة خل. حلو جدا. هنعمل كلوز شوت عشان نشوف اللي هي المازر اهي. احنا هنحاول نجيب حاجة عشان تشوفوها تتفرجوا علينا. المازر دي طبعا هنستخدمها في حاجة تانية، انا بس مش عارفين نطلعها. بصوا دي المازر، واو، دي يعتبر الخميرة بتاعة الخل. تقدروا ان انتوا تقطعوها طبعا وتستخدموها بعد كده في الخميرة التانية للخل. شكلها طبعا حلو جدا جدا، وطعمها كمان حلو. انا دقتها قبل كده، فهدوقها تاني عشان بس تتأكدوا. ندوق تاني. واو، حلو جدا. اتمنى ان الحلقة تكون عجبتكم، واستنوني.